انت وانتي، انا ما بعرف اسمك، لكن هذه الدعوة الك ومكتوبة الك واجتك من بيت الله الحرام، من مكة المكرمة. روح الله يوفقك، الله يعطيك، الله يرزقك، الله يكرمك، الله ييسر امرك، الله يفرج همك، الله يقضي دينك، الله يشفي مريضك، الله يبطل عنك السحر والعين والحسد. والله الك ومكتوبة الك، امن عليها الملائكة، بتأمن على الدعاء. الله يا ربي من نشر هذه الدعوة، الله يا ربي من شير هذه الدعوة لعباد الله، الله يا ربي ترزق زيارة بيتك الحرام عاجلا غير آجلا يا الله. الله يا ربي تجعل له من كل ضيق مخرج ومن كل هم فرج. الله يا ربي تحقق كل أمنياته، كل من نشر هذا الدعاء، كل من شير وكل من تفاعل عليه. الله يا ربي يجعل ايده اللي نشرت هذا الدعاء يطوف حوالين بيتك الحرام يا الله، ويلمس الحجر الأسود وبوس الكعب يا الله. كل من نشر هذه الدعوة وكل من شيرها وكل من تفاعل عليها لوجه الله تعالى. الله يا ربي لا تجعل له ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا مسحورا إلا فككته يا الله، ولا كل صاحب حاجة إلا أعطيته حاجته يا الله. كل من نشر هذه الدعوة لوجهك الكريم صدقة، لأن ربنا قال ذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، وربنا قال ادعوني أستجب لكم، وربنا قال وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وأنا في بيته يا أخوان، وأنا في بيته.